qui s'est passé depuis un an, c'est la polarisation des revendications syndicales sur la question du pouvoir d'achat. C'était le cas auparavant, tout le temps, etc. Mais cette fois-ci, c'est particulier. Et donc, ça donne السلام عليكم الإخوان والأخوات متتبعين قناة إيمان بن عيموش. كي دايرين الإخوان؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم بأحسن حال إن شاء الله. اليوم فيديو جديد، appartement جديدة للبيع، outstanding، شي حاجة واعرة زوينة. تليفون اكيد، تليفون ما عطاش حقه صراحه، حق زعما هاد l'appartement هادو ال finition ديالها، الدار مفينيه مقبصه. هنايا كاينين des spots في ال couloir. الصالون هو هذا بالخيال في ال gris والذهبي والبيج. هذا هو ال couloir، الزليج هو هذا. la cuisine تبارك الله ما شاء الله اللي كبيرة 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 بزاف. la cuisine هي هذه. سمحوا لي على التصوير. ثمن مناسب. الكوزينة هي هذه. appartement جات في الرحمة، en face الجرده اللي غيدوز منها ال busway. نشوف ملي كيشعل الضو. كاينه هاد الفيروندا هادي كيف ما قلت لكم، كاينه هاد الفيروندا هادي اللي كبيرة. سمحوا لي ما فيش الضو، mais كبيرة بزاف تبارك الله. هانتوما كطل على الجرده، هانتوما تحت BIM، كاينه BIM. هنا غيدوز ال busway، طاكسيات، كلشي قريب. هانتوما كتشوفوا كوزينه راها كبيرة بزاف مفينيه، يعني ما غتحتاجوا لا اصلاح لا والو. كوزينه كلها رخام، فيها les placards effet noyer. ال qualité ديال البيبان عود خشب. en face la cuisine كاين الدوش وهذا حمام. هانتوما الحمام اللي كبير بزاف مصلوح، يعني هاد الدار هادي غتدخل وغتسكن، ما غاديش تحتاج انك تصلح ولا شي حاجة، ونقيه. هانتوما هنا كاينه la chambre parentale و la chambre الثانية اللي تقدروا ديروها un salon ولا ديروها la chambre للوليدات. la chambre حتى هي راه كبيرة. هذه شقه ديال الهبال الصراحة. الناس اللي عندهم الامكانيات، يعني ال calme بحال شي اوتيل، الجيران ناس مستوى، ناس classe. حاليا راه منين دخلنا راه الصوت ديالي هو اللي مجهد، يعني الناس راه ما سمعناش صوتهم والناس راهم ساكنين. وهذه la chambre الثانية اللي حتى هي كبيرة نتوما، والدار راه مشمشه نهار كامل. شوفوا هاد la chambre هادي راه حتى هي صاله. هانتوما غير هاد la chambre هادي راه كبر من الصاله ديال السكن الاقتصادي، غير زعما باش تعرفوا. هانتوما، وهاد الشرجم هذا كيطل على هذيك la cour اللي صورت لكم في الاول، هو هذا الالومنيوم، شي حاجة اللي qualité en gris. الدار كلها مصبوغه، اللي بغى يشريها بالفراش ديالها مرحبا، اللي بغى يشريها بلا فراش مرحبا. الدار فيها 88 متر، الدار فيها 88 متر. Les deux chambres فيهم هاد les placards بال coulissant. وهاد la chambre هادي حتى هي فيها الحمام، يعني الا بغيتو ديروها يعني بغيتو ديروها هذا بغيتو ديروها chambre parentale حيت فيها الحمام. تيدو ما عرفت منين نشعلو، معليش ما بينش ليكم، ولكن فيه الحمام. نتوما الاخوان، الدار كتحمق الصراحه، كتحمق. هانتوما الدار غزاله غزاله. ال métrage قلنا 88 مترو، مولاها كيطلب فيها 84 مليون، 84 مليون، يعني ثمن قابل، يعني négociable، ثمن négociable. اللي بغاها وعجبته l'appartement وبغى ي négocier فيها وبغى يجي يشوفها، مرحبا بكم. غتواصلوا معايا على 07 13 47 77 00، 07 13 47 77 00، اولا 06 98 209 170، 06 98 209 170. هذه النمرة ديال السيدة الشريكة ديالي بسمه ومن لا يعرفها. نتمنىكم الاخوان اللي عجباتو يتواصل معايا، او لا شي حد كيعرف شي واحد بغى يعني بغاها، او لا يعني يتوسط لينا معاه. Voilà، يعني شي واحد من العائلة بغى شي appartement تكون de luxe وما عرفش فين كاينه، ما عندوش يعني فكرة، يتواصل معنا، مرحبا به ويوري هاد la vidéo. عافاكم الاخوان بارطاجيو هاد la vidéo مع العائلات ديالكم، وهكا الا كان شي واحد يعني نتساعدوا معاه ونتعاونوا معاه. نتمنى يعجبكم هاد la vidéo هذا، ونخليو لكم نمره التليفون في صندوق الوصف، وان شاء الله نتمنى منكم الدعم، كنتسنى منكم الدعم. شكرا بزاف، وفيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.